السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا وسهلا بكم اليوم في فيديو جديد. غادي نتكلموا اليوم على فاكهة الجوجي. جوجي فاكهة على شكل توت مجفف، كيقولها الغوجي كذلك. هي فيها أحماض أمينية، يعني تتميز بأكثر الأحماض الأمينية من أكثر من الفواكه الثانيين. وهي فاكهة آسيوية معززة للكولاجين، فيها واحد الكمية كبيرة من فيتامين سي أكثر من البرتقال والليمون والحوامض. كذلك هي معززة زينة للشعر وكذلك البشرة. كيستعملوها دابا، ولات كيستعملوها للنظر، الناس اللي عندهم نقص في النظر، الناس اللي كذلك عندهم نقص النظر، الناس اللي عندهم الجهاز الهضمي مريض. زينة في الجهاز، هي على شكل بحال فصالة ديال الزبيب، ولكن هي فيها حامضه، فيها حموضه اكثر من، ماشي بحال الزبيب وحامضه، ولكن كيديروها في وصفات. ممكن حد يديرها في وصفات، كاين اللي كيديرها مع الشوفان، كيديرها مع العصائر، كاين اللي كيديرها مع، كاين اللي كياكلها هكاك. ومن الاحسن غير كمية قليله، 10 ولا 20 غرام في اليوم، ما تكثرش منها. وهي في صحة العين، زينة في صحة العين، وكذلك الجهاز الهضمي، كذلك معززه قلنا الكولاجين، وفيها فيتامين سي، كمية كبيرة من فيتامين بي 12 والسيلينيوم وفيتامين جي والحديد. كذلك هي زينة للناس اللي كيعانوا من، قلنا، من الجهاز الهضمي ومن الغدة الدرقية، والناس اللي عندهم انخفاض، هذا ارتفاع في السكر وكذلك ارتفاع في الضغط، ولكن باستشارة الطبيب. هي فاكهة اشتهرت مؤخرا تقريبا في كل شيء البلدان، وغالية، هي غالية الحقيقة شوي. وفيها كميات كثيرة من مضادات الأكسدة. كنعرفوا مضادات الأكسدة زينة كتعالج كثرة البكتيريا في الجسم. وصحة العين، أكثرية الناس ولاو صحة العين، يعني الناس اللي عندهم نقص النظر، زينة في نقص النظر وصحة العين. قلنا بالنسبة للفيتامين الكولاجين وهذا، وفيها الأحماض الدهنية كذلك، غنية بأحماض الأمينية والأحماض الدهنية. الأحماض الدهنية والجلد، بالنسبة للناس اللي عندهم جفاف الجلد واللي عندهم البشرة جافة. كذلك كنعرفوا عن فيتامين سي زين في البشرة. وبالنسبة المهم هاد الفاكهة زينة، راها المهم هي غالية شوية، غير هاد الكمية المهم هي غالية، ما عرفتش نحسب انا على حساب اللي سميتو، لانني ماشي هي هاد الكمية غير اللي حطيت لكم. المهم فاكهة آسيوية، هي يلاه جديدة داخل البلدان العربية والمغرب بالخصوص والمواد المغاربية. المهم راه هاد الفاكهة زينة، سولوا عليها، دخلوا الانترنت بحثوا عليها. هو نوع من توت الغوجي، كيقولوا التوت الكوجي ولا الغوجي، نوع من التوت، وكيكون بحال هكا صغير مجفف، هي كتباع مجففة. وان شاء الله تستافدوا من هذا الفيديو، بحثوا عليها في الانترنت، راه زينة ياسر من المسائل وياسر من الجهاز الهضمي، الغدة الدرقية قلنا، انخفاض الضغط السكري، السرطانات، كذلك عالجت السرطانات. وان شاء الله تستافدوا من الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.